الله يسعد مساكم متابعين الغاليين. هذا زي ما قلت لكم هذا المرض اللي صايب الدجاج هذا الايام. هذه العربيه مليانه والباقي هنا والباقي في الجنب هناك. يوميا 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 يموت عندي حوالي 70 80 حبه بسبب هذا المرض المنتشر الرئوي. اللي ابغى منكم الله يعوض، الله سبحانه وتعالى بيعوضنا، لكن اللي ابغى منكم تعليقاتكم. انا ما خليت علاج ما جبته للامانه، ما خليت علاج ما جبته لهذا المرض، ما نفع معي شيء. اللي ابغى منكم تعليقاتكم لاهل الخبره اللي عندي يعرفون شيء يكتب لي وش العلاج اللي يفيد للمرض الرئوي للدجاج، والثاني اللي شو اسمه حق العين السوسيه وكذا اللي يفقع العين. وكذلك منتشر المرض هذا الايام هذه، انشره للناس علمه